السلام عليكم ورحمة الله وبركاته من قناة أحمد عبده ظبط زوايا على اليوتيوب. النهاردة حلقة مهمة، حلقة قوية جدا. أي حد عنده هزة في قلب الموتور أو الصبح بتدور عربية ولقيت اهتزاز في الموتور ذات نفسه أو في محرك السيارة، أو لو عندك صوت طقة مع دوسة الفرامل أو مع الغيارات في منتصف العربية، تابعني. حلقة مهمة جدا، حلقة قوية جدا من قناة أحمد عبده ضبط زوايا على اليوتيوب. دايما أي حد عنده صوت هزة في الموتور اوتوماتيك بنقول للعميل أو بعض الفنيين، يعني مش احنا، لا بعض الفنيين اللي هم عندهم الحل اللي هو بسرعة، يقولك غير طقم قواعد موتور على طول. حتى ما بيكشفش على العربيه ولا على قواعد الموتور، ودايما يقول لي غير طقم قواعد الموتور. ولذلك اي عربيه ليها قاعدتين موتور من علويتين وليها شداد موتور بيبقى من الاسفل السياره اللي هو بالمنظر ده، تمام. فطبعا انا بيقول لي غير طقم قواعد موتور. طب غير طقم قواعد موتور ليه؟ طب ما نكشف على قواعد الموتور العلويه، فنكشف على القواعد العلويه وبعد كده ابص على اهم حاجه اللي هي الشدادات السفلي اللي احنا شايفينه قدامنا دوت، اللي هو ماسك بين المحرك والقنطره بتاعت العربيه. ده اهم حاجه، ده همزه الوصل بين جسم العربيه ذات نفسه او قنطره السياره وبين المحرك نفسه. وبالتالي لو انا عندي صوت طاقه، عمره ما المحرك هيجي يمين ويسار، يعني عمره ما يروح يسار ويمين يبقى كده في خبطه، لا ده هو بيتهز من الامام ومن الخلف بالطريقه اللي احنا هنشوفها دي. بصوا اهو بكل سهوله جدا اهو، شايفين؟ هعمل كده اهو وابدا اهو، شايفين؟ فبص هنا الحركه عامله ازاي. بصوا بقى هنا ثانيه واحده اهو، شايفين ده؟ بصوا الموتور بيعمل ازاي، هنا بيطلع للامام وللخلف. هي دي الهزه اللي بتحصل مع حضرتك، ما بيطلعش من اليسار واليمين. بصوا عامله ازاي. طب ليه هو بيعمل كده؟ هقول لك دلوقتي. شايفين اهو، شايفين اهو، بصوا اهو. دي اهم قاعده بتحصل معايا في العربيه او في السياره، شايفين؟ دي اما اجي ادور الصبح بتحصل معايا الحركه دي، فبالتالي الموتور كله بيتهز. عمره ما يكون قاعده في المنتصف او في الجناب، يعني اسف، اللي هي تعمل معايا صوت دربك، ان عمر ما الموتور هيروح معاك يمين وشمال، استحاله. هو بيطلع لقدام من الامام والخلف، المحرك بيطلع من الامام ومن الخلف. كرسي المحرك ده هو اللي بايظ، يبقى اصبح اللي كرسي المحرك ده هو اللي بايظ، وبيعمل معايا حته الاهتزاز اللي بيحصل معايا دي، عشان ان انا هيبقى في معايا المشكله دي بسبب كرسي المحرك السفلي اللي ماسك بين القنطره بين القنطره دي وبين المحرك نفسه. طب انا لو انا عملت تجربه وغيرت قواعد موتور علوي، لو انا غيرت قواعد موتور، هقول لك ليه هي بايظه ليه من هنا اهو، اهي بصوا اهي بايظه ليه. طب انا لو غيرت قواعد موتور علوي وسبت القاعده دي، هل المحرك هيبقى ثابت ولا هيروح معايا قدام وورا زي ما احنا شايفين؟ لا طبعا هيروح معايا امام وخلف برضو زي كده، لان المشكله في القاعده السفليه. طب لو انا سبت القاعدتين التانيين وعملت غيرت القاعده دي، بالتالي هيسبب معايا حركه المحرك، فبالتالي مش هيعمل معايا الهزه. طب ايه اللي بيخليه يعمل معايا كده؟ ايه اللي بيخليه يحصل معايا كده؟ عشان الجلود اللي في النص دي، اوريها لك الجلود. لا شايف؟ بس الجلود اللي في النص دي هي اللي بتبقى فيها المشكله، اللي هي انهي بقى؟ يا اما الجلود اللي هنا دي اللي هي دي فيها المشكله دي اهي، دي بتبقى مقطوعه، شايفين اهي.
الجلود اللي جوه دي مقطوعه، في جلود جوه هنا او الكاوتشه مقطوعه، يا اما في الحاله اللي زي دي الجلود اللي هنا دي هي اللي بتبقى مقطوعه. بس هنا في الحاله اللي زي دي بصوا شايفين الجلود الداخليه اللي هنا او الجلبه بتاعت قاعده الموتور اللي هي دي او محرك السياره هو اللي بايظ. فبالتالي اخد بالي جدا. ونصيحه بقولها لك، لو انت قعدتك في النص كده، معظم العربيات زي كيا سوراتو زي الانترا في كذا عربيه بيبقى الكرسي ده، كرسي النص ده بيبقى على طول تحت السياره في منتصف السياره، في حذاري من المطبات. وشرحنا قبل كده واحط لك في الرابط ازاي واحد خد مطب او خبطه زي كده وحصل نفس الكسر، بس هنا بقى كان كسر فصل بين القعده، بين كرسي المحرك وبين الموتور ذات نفسه واتكسر. واحط لك عليها الرابط بتاعه في الوصف يعني. خش هتلاقي جزء من الموتور مكسور بسبب الاهمال او بياخد معايا مطب من الحته دي. ولذلك بحذرك دايما حذاري، خد المطب بثلثيه عجله تبقى متوازن عشان ما تقعش في اي مشكله لا قدر الله من اللي زي دي. طبعا عجبك الفيديو ما تنساش تشترك في القناه، فعل الجرس ليوصلك كل ما هو جديد من قناه احمد عبده ضبط زوايا ومشاكل العفش على اليوتيوب، او قناه احمد عبده ضبط زوايا على اليوتيوب. شكرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. بعد حياتي قناه احمد عبده ضبط زوايا على اليوتيوب. ما تنساش تشترك في القناه، فعل الجرس ليوصلك كل ما هو جديد. شكرا. ولو انت حضرتك بتتفرج علينا من اي منصه تاني، اعمل بحث او سيرش احمد عبده ضبط زوايا على اليوتيوب، هيطلع لك القناه بتاعتنا. اشترك في القناه، فعل الجرس ليوصلك كل ما هو جديد. مع تحيه احمد عبده ضبط زوايا على اليوتيوب.